من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا وإذا الكواكب وإذا الكواكب وإذا الكواكب انتثرت. سبحان الله.
الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من